مرحبا فيكم، معاكم أمين التاجر. اليوم بتكلم عن موضوع عزيز علي وايد، وهو موضوع تطوير الألعاب. لكن أي موضوع بالتفصيل بتكلم عنه موضوع محركات الألعاب. رابعك اللي يطورون الألعاب ما يبرمجون الألعاب من البداية للنهاية، يستعملون برامج وايد معروفة يمكن مرت عليكم بالاسم. في عندنا برنامج معروف يسمونه يونيتي، في عندنا برنامج ثاني وايد معروف يسمونه أنريل إنجن. لفترة من الزمن هذول الأشخاص اللي يحبون اليونيتي والأنريل إنجن ما يتكلمون، أتغاشمة صدق يختلفون، لكن اختلافاتهم الفنية تحدد عليهم شنو البرامج اللي يستعملونها. وهذا الشيء بعد مو غير عن الأوادم، مثلا تستعمل 3ds Max أو تستعمل مايا في أشيائها اللي موجودة داخل الكمبيوتر. لكن شنو وظيفة محرك الألعاب؟ شو يسوي؟ يعني ليش في شخص يقول لك بستعمل يونيتي وفي شخص ثاني يقول لك لا يونيتي ما يصلح لي، أبي أستعمل ذي النظام اللي يسمونه أنريل إنجن. كبداية موضوع محركات الألعاب هو برنامج لكن مهيأ كبيئة معينة أن أنت تصمم فيه الألعاب. يعني في السابق مثل ما كل دائما أقول حق الأشخاص لازم تكون مبرمج صاروخ، على أساس أن أنت تكتب الكود اللي مثلا يعرض لك على الشاشة المرحلة، أو مثلا مشهد معين لازم تكتب الكود مال الذكاء الاصطناعي اللي موجود داخل اللعبة، لازم تكتب الكود اللي حتى النتورك جيمنج، هذا المولتي بلاير اللي الاثنين يلعبون ويا بعض على شبكة الانترنت مثلا، لازم تكتب الكود اللي يطرش البيانات ويستقبل البيانات ويرتب ويسوي المزامنة والسينكينج. هذا الحكي وايد في هدك. فشنو صار؟ الشركات العودة مثل أنريل إنجن اللي عندها ألعاب وايد معروفة، وشركة مثل يونيتي، هذين الشركات وايد يعني صار لهم فترة في هذا المجال، في هذا الاندستري. فش قالوا احنا بنصمم الانجن كبيئة متكاملة فيها كل شيء، فيها ان انت تطور موضوع الذكاء الاصطناعي حق الكاركترز اللي عندك، تقدر تتعامل مع اجهزة حتى مختلفة. يعني مثلا اذا ببرمج او بصمم لعبة حق البي اس 3 في السابق، لازم ارد اعيدها على البلاي ستيشن 3 وارد اعيدها مرة ثانية على البلاي ستيشن 5، واذا برد اشغلها على الاكس بوكس ارد اعيدها هناك. فهاي الحكي مثل ما تشوفون قاعد يتعب المطورين. فالمحرك مال الالعاب شنو وظيفته؟ تصمم اللعبة مرة واحدة ويشتغل لك على عدة أنظمة، يشتغل لك على عدة بلاتفورمز، على عدة أجهزة. أنت كمبرمج أو مو مبرمج بالتحديد، أنت كمطور خلاص ما لك بهذا الهدك والصراع. طور لعبتك في محل واحد، محل ستاندرد، محل مكان واحد في كل التفاصيل، وبعدين السولوشن نفسه هاي البرنامج ياخذ لك التفاصيل شلون يشغله على كل الأنظمة باختلافاتها. طبعا في اوادم يحبون اليونيتي، ليش؟ لان البيئه مالت التطوير فيها خصائص معينه. مثلا لغه البرمجه تعتمد على السي شارب، اللغه اللي مطورتها مايكروسوفت من قبل، واللي مطورين على مثلا الويندوز او حتى الدوت نت متعودين على السي شارب. فعندهم النقله من عالم البرمجيات العادي حق موضوع تطوير الالعاب ما بيكون نقله وايد صعبه، لان نفس اللغه. في الأنريل إنجن لازم تتعود على اللغه المفضله حقي اللي هي لغه السي بلس بلس، اللي تعتبر لغه وايد اصعب. فهو صدق تتعلم لغة وايد أصعب، لكن الأشياء اللي تقدر تسويها مختلفة شوية عن عالم اليونيتي. يعني الألعاب اللي مسوينها بالأنريل إنجن معروف، يعني متعارف عليها بشكل عالمي إنه وايد الجرافيكس مالها أحلى. يعني الإكسبيرينسز أو التجارب اللي داخل تعتبر مثل ما نقول وورد كلاس. طبعا الحين اليونيتي وصل مرحلة ولا حد يتهاوش معي من الأوادم اللي يحبون اليونيتي، اللي ترى التو انجنز أنا يعني أحبهم شخصيا، أنا عندي تجارب معاهم اثنيناتهم. لكن نقلتي من عالم اليونيتي للأنريل إنجن صارت بسبة شيء وايد معين. في النهاية إذا أنا استعمل برنامج أو سولوشن، ما أقدر استعمل برنامج ما أعرف شلون يشتغل. تتذكرون أكيد حلقتي عن اللينكس، نظام تشغيل لينكس، تتذكرون يوم أقول لكم أن لازم أطالع السورس كود، شفرة المصدر، على أساس أعرف شلون يشتغل. هذا الحكي ما قدرت أسويه أيام اليونيتي، مع أن اليونيتي محرك رائع، لكن مشكلتهم ما كانوا يحطون شفرة الماستر. أبي أعرف شلون يشتغل، أبي أعرف شلون أعدل في شغلة. ليه ما أنريل إنجن؟ طبعا الحين أنريل إنجن وصلوا فيرجن 5 إذا مو غلطان كنا في البيتا، لكن فيرجن 4 يوم ينزلونه يعتبر نقلة نوعية، قدرنا نطالع السورس كود ونعرف شلون يشتغل. فما أبي أطول عليكم، محركات الألعاب شيء فظيع، خصوصا إذا تبي تبدي يسوي لك لعبة وأنت ما تعرف من البداية شو تسوي، لأن النقلة تكون وايد سهلة مقارنة ب 30 سنة قبل. فشوفكم الحلقة الجاية.